السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديد على قناة كوكتيل شانيل. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد mini cake زويني بزاف بالمذاق ديال العقدة ديال الجوز، يعني غادي تاكلوهم كانكم كتصاوبوا غريبة. فساهلين. المكونات عندي هنا جوج حبات ديال البيض، عندي نص كاس العنبه ديال السكر، غادي نضيف كيس ديال هذه ديال نكهة زهره البرتقال. بغيتو ديروا غير la vanille ديروا la vanille اللي بغيتو. الا تقدروا هاد السوائل الزيت والحليب والبيض طحنوهم كلهم، الا بغيتو طحنوهم هكا في الخلاط عاد تقدروا ديروا النواشف. انا غادي نخدم غير بيدي ومع ذلك تجي نتيجة زوينة. نص كاس د العنبه ديال الزيت، هنا غنضيف نص كاس د العنبه ديال الحليب، هنا ضفت معلقه متوسطه ديال المربى، ديروا ديال المشماش او هكا اللي عندكم ديال الحامض ولا اللي بغيتو. غنضيف كاس ديال العنبه ديال الجوز اللي كتطحنوه، ماشي بزاف، كتهرمشوه شوية، المهم يكون شوية مطحون وصافي. هنا ضفت الكاس الاول ديال الدقيق، وضعت كيس ديال خميره الحلويات من فئة 8 غرام، والكاس الثاني غادي نضيف منه وغنذكر لكم شحال دخل ليا. غالبا كندير كاس ونص، ولكن غادي نشوف. صافي في التالي ضفت معلقه ديال الخل، معلقه متوسطه. هانتوما كما شفتوا القوام ما يكونش خفيف، يكون شوية، يعني كاس ونص ديال الدقيق وكاس ديال الجوز. خديت هاد les moules ديالي لبستهم بورق ديال les cupcakes، تقدروا تدهنوهم وصافي الا بغيتو، غير هكا كيجيو حسن. وغادي نفرغ على حسب المولات اللي عندكم. هاد les moules عندي شي شوية انا كبار. الفران درتو كيسخن على 180 درجه. بغيتو طيبوهم من فوق ومن التحت دقه واحدة، ديروا اللاطه ديالكم لتحت. بغيتو طيبوهم من التحت عاد تشعلوا الفوق، اولا بغيتو تشعلوهم من الجهتين ديروا اللاطه ديالكم لتحت، المهم يكون بعيدة شي شوية على الفوق. هذوك الطريفات اللي كيبانوا لكم راه غير ديال المشماش، حيت هذاك عندي غير ديال الاكل ماشي ديال الحلوة. بالنسبة للتزيين ديالهم غادي ندير واحد شوية ديال السكر الثقيل، وغندير هنا واحد شي شوية هكا ديال الرقائق هادو ديال الشوفان بالشوكولا. هنا غنزيد شوية ديال اللوز concassé او effilé اللي عندكم، اولا بغيتي اللي عندكم الجوز يعني زايد هرمشوه وديروه طريفات اللي بغيتو. هنا غنرش شوية ديال السكر الصقيل غيطيب معاه. صافي البنات غادي ندخلهم يطيبوا كما ذكرت لكم. الفران شاعل من الجهتين، وضعوهم لتحت باش المهم العافية تكون شي شوية بعيدة عليهم، كيطيبوا باش ما يفادوش ليكم، يعني غيجيكم باش يتبومباو. بغيتو عندكم فرن غير غازي طيبوهم عادي بالطريقة اللي كطيبوا الكيك ديالكم. صافي البنات هنا من بعد ما طابوا كما شفتوا كيجيو مشقين كانهم غريبة، داكشي علاش كنشعل الفران فوق وتحت باش كيجيو هكا. حتى الا درتوهم في les cupcakes الصغارين غادي يجيوكم واحد المنظر زوين. كنتمنى ان شاء الله يعجبوكم. نقسم معكم واحد القطعة. بالنسبة لهاد الشوفان اللي درت انا بالشوكولا، تقدروا ديروا غير طريفات هكا ديال les pépites de chocolat، ديروهم من الفوق وعاد ديروا شوية ديال اللوز والسكر الصقيل الا بغيتوه، ما بغيتوهش بلاش، يعني ماشي ضروري. voilà البنات هذا الشكل ديالها من الداخل كتجي هشيشه بزاف ولذيذه، غادي تعجبكم ان شاء الله. جربوها، نشوفكم ان شاء الله فيديو جديدة. مع السلامة.